ما ترحموش. يلا يا رجاله. للناس اللي هتشارك في الفيديو، النهارده جمعه 20/9. مش عارف ياكل عياله. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. بقول لك انا واحده ست ومعيش الا ربنا، وبقول لك ارحل يا عم. انا اللي انتخبتك وانا اللي رشحتك وانا اللي وقفت هنا وقلت لك انزل يا سيس، وفي الاخر بقول لك ارحل يا سيس. مش عايزاه. فين؟ قنابل المثيرة. بقول لك ايه، على فكرة القنبلة بتاعت 25 يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يموتوه يموتوه.
ما طلعش حد. اللي بيحصل ده مش طبيعي. الله الله الله، مش ممكن مش ممكن يا جدعان، مش ممكن يا جدعان، مش ممكن يا جدعان. اللي بيحصل ده مش طبيعي ابدا. الناس اهو 45 العصافرة. هو النهارده كام التاريخ؟ 29/9. لا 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 لا، مش طبيعي، مش طبيعي. مش طبيعي، مش ممكن، مش ممكن. اللي بيحصل ده مش طبيعي.